سميتي الغالي ولي عالمي. étudiant en première année de médecine de Fès où je suis le représentant de CEMF d'ailleurs et je fais plein d'associatifs, je suis très actif في la fac, tout ça. بالنسبة le côté musical, ça fait 11 ans d'abord où je fais du conservatoire. تعلمت السولفيج ملي كنت عندي 8 سنين وانا كنتعلمو. تعلمت العود وتعلمت البيانو ودابا ça fait 3 ans que كنتعلم من راسي music production. Je compose ma propre musique, je fais ce que je veux et tout avec les instruments et tout. Voici un extrait. Donc Covid-19, c'est une pandémie mondiale, globale, elle touche tout le monde malheureusement. Ou ça touche aussi la santé mentale ديالنا. Et personnellement بديت نعس كثر، بديت نعس في اوقات اللي خايبين، كنعس بزاف vraiment. وليت كناكل كثر، je fais pas attention à ce que je mange et tout. هاد البيهيفيرز بديت نلاحظهم على راسي شويه بشويه و جو في ديك الاوتو ريفيو. يعني كنلاحظ على راسي شي حاجه، كنقول من جات كيفاش جات اي تو، كنحاول نبدا نصحها شويه بشويه. سينون حاولت نستغل وقتي لو ماكسيموم، وهذا الشيء كنديرو على دو كورسيرا. جات من عند الله انه اليونيفرسيتي سيدي محمد بن عبد الله اعطتنا دي كونت سبونسوريزي في كورسيرا. ça m'a sauvé la vie صراحه. ودرت بلان دو كور اي دو تروك وتعلمت على الرمل الاشياء. دونك كيلكوز اكزامبل، عندك AI for everyone، واحد الكور اللي كتعلم فيه على l'intelligence artificielle. C'est quoi tout d'abord, comment ça marche, et pourquoi c'est hyper important dans notre siècle ou les siècles à venir bien sûr. Et c'est hyper beginner friendly، زعما no experience required. زعما هي كتمشي واخا ما عارف والو كتعلم فهمتي. واخا في الاول ما كتستعملش كتبان AI وكلمه كبيره وكذا، ولكن c'est hyper amusant. Ou même خديت un cours ديال Python, programmation de Python. c'était chouette صراحه، والله عتيجبني الحال. surtout كان الفاينل اكزام هو انه نبروغراميو un petit programme qui calcule l'âge ديال une personne en jour. و c'était compliqué mais amusant à la fois. وواحد satisfaction كتاخذ من الكود كيخدم وكيعطيك الريزولطا هو هذاك وما فيه حتى غلط، عرفتي راه كطير من بلاصتك، كطير بالفرحه. سينون بالنسبه حتى لا ميوزيك بديت نكسبلوري بلان دو تروك، دي دومين اللي كنت ما كنسمعش عليهم، بحال الفوكال ميكسين، بحال الكورد بروغريشن، في الجاز امبروفيزيشن. المهم بلان دو تروك اللي ما كنتش كنسمع عليهم، مي دابا كنبقى نغزلها نتعلم. المهم استغليت الفرصه باش نتعلم لو ماكسيموم. بالنسبه ليا الحاجه اللي فريمون تعلمت بزاف في هاد لا بيريود دو كونفينمون هي sortir de sa zone de confort. C'est très important pour انك تكبر لا من جهه السكيلز اللي ديجا عندك ولا من السكيلز اللي tu es intéressé وما زعمتيش عليهم كيبانوا كبار اي تو. اي تعلمت هاد الدرس اللي ايبر امبورطون باش تطور راسك وتطور من الكونفيدنس ديالك، من الكواليتي ديال البروجيكت اللي كدير، حتى من الطريقه اللي كتعلم بها واللي كتقرا بها. تو سا زعما سي ايبر بينيفيشال فور ا بيرسونز جروث. زعما جو ريكوموند ا تو الموند انه يحاول يخرج من سا زون دو كونفور، تراي نو ثينكس، جرب دي تروك، شي حوايج ما زعمتيش عليهم، فازي. المهم تستافد وتتعلم من هاد l'expérience surtout. Donc je vais parler aussi de l'expérience ديالي في الميوزك برودكشن وفي لا جورني ميوزيكال ديالي كامله. هي انه الحاجه اللي كنتعلم دائما وكنعاود نتعلم هي ليكسبيريمونطاسيون، انك تجرب شي حاجه وتعاود تجربها وتعاود تجربها وتجرب بلان ديدي بلان دو فيرسيون. مثلا كنصوب شي اغنيه فيها 3 دقائق راه سا برون ان طون انورم. علاش؟ حيت كنبقى نجرب ونعاود نمسح ونعاود نجرب وكنجرب بلان ديدي بلان دو فيرسيون بلان دانسترومون بلان دو تروك بلان دو نوت ميم.
دونك كل ما كتعاود كل ما كتعلم كل ما كتبراكتيسي كل ما كتولي احسن. سي لوجيك à force de forger on devient forgeron زعما سي hyper simple et c'est ça le truc اللي بالنسبه ليا hyper important في la musique هي l'expérimentation دائما سي كوم واحد لوبيراسيون ايتيراتيف كتعاودها. مثلا كوم اكزومبل شحال هادي ما كنتش كنزعم على الفوكال اديتينغ وعلى الساوند ديزاين. بالنسبه للفوكال ميكسين شنو هو مثلا اش كيتستعمل في السونز كاملين اللي فيهم لايريكس ولا مثلا في شي اكابيلا ولا شي كافر. مثلا كتاخذ لو سون كتنقيه كتزيد له دي زيفي صغار اللي كي انهانس كيبينوا كثر الصوت مي سون لو روندغ عاوتاني معيقه. سينو عندك الساوند ديزاين هو كتكريي لو سون اللي بغيتي انت. مثلا كتبقى تخيل ان سون كتبقى تخدم بالويف فورمز مثلا واحد الويف اللي سينوس كتبقى هذا وتلعب بها اي تو. المهم دي ديتاي اللي شحال هادي كنت جينيور اي تو مي دابا جو برون كونسيديراسيون كنصور مون بروبر سون وكنعاود نشوف وكنعاود هذا. بديت ندير هذيك كثر وكنبقى نجرب بزاف لي تروك بزاف باش عاد كنوصل لشي حاجه اللي كتعجبني فريمون جو سوي تري ساتيسفي بلو ريزولتا. بالنسبه للبيانو بديت كنقرا شي شويه ديال الكورد بروغريشن زعما كيفاش المقامات واحد مور الاخر كيمشي وكيفاش صافي بيان في لوغي وكيفاش ات ميك سنس ملي كتسمعها اي تو. وتعلمت حتى شويه لامبروفيزاسيون كيفاش الجاز كيخدم اون جينيرال لا تيوري ديالو اي تو. وحاولت نتحدى راسي وبديت واحد القطعه صعيبه شويه بالنسبه للنيفو ديالي سورتو انا يلاه 3 اني بيانو وبديت كلير دو لون ديال ديبوسي اي فوالا ان بتي اكستري. دونك بالنسبه للناس اللي عاد جداد في لا ميوزيك بغاو يتعلموا ان انسترومون بغاو يتعلموا لا تيوري ميوزيكال نيمبورط كوا عنده علاقه بلا ميوزيك. انا بالنسبه ليا الحاجه اللي فريمون امبورطونت هي لا تيوري ميوزيكال اللي هو السولفيج. سي تري امبورطون حيت بالنسبه ليا لو سولفيج سي لو لونغاج اللي كيستعملوه لي ميوزيسيان لي ارتيست في لو موند انتيي بور كومونيكي لور ميوزيك كومونيكي انتر eux. سي تري امبورطون. دونك جبت لكم الحل اللي هو كورسيرا. ما حدنا لاكسي لا بلاتفورم كورسيرا غراس ا يو اس ام بي ا. استغلوا الفرصه دخلوا شوفوا لي كور وانا جو فو مونتر سو كور اللي جربته بيرسونيلمون. راني بقى لي فاينل اكزام راه فيه 6 ويكس يمكن لك تمشي على حسب الريتم ديالك تمشي قل من 6 ويكس اكثر من 6 ويكس اللي بغيتي زعما. سينون جربته باش نشوف واش از بيجنر فريندلي يعني واش ساهل بور الناس الجداد لا تيوري ميوزيكال يعني aucune expérience auparavant et c'est très compréhensif facile à suivre زعما je vous le recommande pleinement surtout pour الناس الجداد. و ان بتي بوين دو بلوس انا براسي راجعت داكشي بلونجلي حيت اصلا كنت كنقرا في الكونسيرفاتوار بالفرونسي عرب دونك راجعت داكشي بلونجلي وميم في جويه تقريبا الويك 5 بديت نتعلم نيو ستاف اللي ما كنتش عارف دونك ان بتي بوين دو بلوس زعما واي نوت اوف كورس.
Et sinon, بالنسبة للناس l'instrument, je vais lancer un challenge où ce challenge consiste à commencer ou là se défier, sortir de sa zone de confort, اللي كيلعب البيانو يساي شي قطعة صعيبة، اللي كيلعب الجيتار اي انسترومون، حتى اللي كيعزف شي انسترومون وكيعرف يستعمل لا فوا ديالو يتشالنج هيز فوكال كوردز واي نوت، يشوف الهاي رينجز، يدير دي زيكزارسيس فوكو، يصور هادشي ويستعمل هاد لو تاغ و يتاغيني ميم. دونك je vais être hyper ravi et hyper content اللي نشوف الناس اللي défier eux-mêmes, sortir de leur zone de confort. Et ouais, ça sera un bon exercice pour les gens en général. Encore une fois, je tiens à remercier Amsa اللي عطاتني الفرصة وأنني je m'exprime ou je partage l'expérience ديالي musicale. Je laisse les liens ديال mes réseaux sociaux في la description. غتلقاو الانستغرام ديالي وغتلقاو la chaîne YouTube وغتلقاو le profil Facebook. Donc contactez-moi, il y a d'autres questions à la théorie musicale, à la musique, à n'importe quoi. Donc vous êtes les bienvenus. مرحبا بكم.